السلام عليكم كابتن يونس محمود، والله العظيم احبك، والله انت شمعة العراق، ضوء العراق، بلوجكتر العراق، انت هيك يعني. انت رباي ولا لا؟ كابتن لا، بس ممكن صورة؟ تفضل حبيبي. وين؟ شكرا جزيلا، رحم الله والديك. كابتن صدق بس موضوع صغير معك. تفضل قول. شكرا جزيلا، فدوى تواضعك. لا. كابتن، الروح الرياضية اختفت، ليش؟ ماكو. اختلفت يعني، حتى الجماهير اختلفت. يعني والله ما كان الكرة قبل، يعني هسه فريقه يخسر يشلع الكراسي، ادري الكرسي ابن عمه للاعب، والله موتونا. والله يعني انا شخصيا هسه الروح الرياضية، البارحة برشلونة لعبت، انا اشجع برشلونة. خسروا ويا الريال، والله كيفت لهم، والله العظيم الروح الرياضية لازم تتواجد، لازم. خير خير، سلامات. كابتن ضربني بشكل قميصي كابتن. شوف راسك كابتن، عشان طالع هون يضرب الراس. يا خرا، شنو هذا؟ يم علي ليش؟ كابتن يحكي على ميسي كابتن. ادري ميسي من خالتك. لا كابتن لا، يعني ما خالتك. كابتن لا، يعني بس هو يحكي على ميسي. هذا سلامات سلامات، وتريدون اوديكم والله كابتن، بس ما احكي وياك. سلامات سلامات. هي بالروح الرياضية؟ اي كابتن، لازم الروح الرياضية بين المشجعين، تسامح، الحب لازم مطلوب. انت شنو ضربته؟ ب10 طيران. راني؟ ايه. قوم منا لا اضربك بالطبيعي.